السر ديال القوة اللي خاص كل مرة مؤمنة تعرفه، ماشي في الصوت العالي، ماشي في العناد، ماشي في انك تباني قوية قدام الناس. القوة الحقيقية كتجي من الداخل، من داك الهدوء اللي كيعمر قلبك، من العلاقة اللي بينك وبين الله عز وجل. راه ماشي كل وحدة ساكتة ضعيفة، وماشي كل اللي كتضحك مرتاح، وماشي كل اللي باينة قوية ما كطيحش. كاين بزاف النساء كيدوزو من زوابع في الحياة، ولكن كيبقاو واقفين بابتسام، لأنهم عارفين أن القوة ديالهم جاية من الله عز وجل، ماشي من عند الإنسان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم بشرى، نتمنى نكون خفيفة على قلوبكم إن شاء الله. قبل ما نبدا الفيديو ديال اليوم، ديروا اشتراك سريع للقناة دابا باش نكملوا فيديو اليوم اللي غنهضروا فيه على القوة الحقيقية للمرأة المؤمنة. المرأة المؤمنة كتعلم تكون قوية ما تفقد الرحمة، كتعلم تقول لا ولكن بلطف، كتعلم تبكي ولكن في السجود ديالها ماشي قدام الناس، كتعلم ما تبقاش تقاتل الدنيا بوحدها، كتخلي الله يكون معاها. القوة ماشي انك ما تطيحيش، القوة هي انك كل مرة كتطيحي فيها ترجعي توقفي وتكملي بإيمان. المرأة مني عندها علاقة صادقة مع ربها كتولي تعيش في سلام حتى وسط العاصفة، لأنها عارفة أن ربي ما كيضيعش الصابرين، وعارفة أن كل وجع راه رسالة، وكل تأخير راه لطف، وكل حاجة كتبها الله فيها خير ولو كانت مؤلمة. كاين نساء كيتحملوا بزاف ولكن ما كيتشكوش، ماشي لأنهم ما كيتألموش، ولكن لأنهم فاهمين المعنى ديال الصبر، فاهمين أن الصبر ماشي سكوت، الصبر هو ثقة في أن الله شايف وسامع وغادي يجبر الخاطر في أنسب وقت. المرأة القوية ما كتحتاج تثبت لحد أنها قوية، القوة ديالها باينة في سكوتها، في ابتسامة ديالها رغم التعب، في طريقة تعاملها مع الهم بإيمان ماشي بالغضب. كتحسي راسك ضعيفة، تذكري هاد الآية: إن الله مع الصابرين، ماشي فقط كيسمعهم، معاهم وكيعينهم. المرأة اللي كتثق في الله ما كتخافش من الغد، لأنها عارفة أن الغد مكتوب بيدين رحيمتين، عمرهم ما يكتبوا شر العبد مؤمن. يمكن تكوني اليوم موجوعة مشتة حاسة براسك ضعيفة، ولكن ربي شايفك وشايف المعارك اللي كديريها بصمت، وشايف كل مرة بكيتي في الليل وبغيتي غير ترتاحي ولكن صبرتي وقلتي يا ربي ما عندي غيرك. هاد الكلمة ما عندي غيرك هي أقوى لحظة في حياة الإنسان، هي اللحظة اللي كتسلمي فيها القلب لله عز وجل، كتولي القوة ماشي منك ولكن منه هو. القوة الحقيقية ما كتجيش من الكبرياء، كتجي من التواضع، من التواضع لله عز وجل. ملي كتقولي ربي أنا ضعيفة قويني، راه في ديك الضعف ديالك كتكبر الروح وكتولي أقوى من أي حاجة. المرأة المؤمنة كتعرف توازن ما بين الرحمة والحزم، كتعطي ولكن ما كتوفيش في العطاء ديالها، كتحب ولكن ما كتنساش الكرامة ديالها، كتسامح ولكن ما كتقبلش الإهانة، كتبكي ولكن في السجود كتلقى الراحة ديالها. ربي عطاك أنوثة ماشي ضعف، عطاك رحمة ماشي سذاجة، عطاك قلب حساس باش تحسي بالناس ولكن ماشي باش الناس يجرحوك، عطاك عقل واعي باش تعرفي إمتى توقفي وإمتى تمشي وإمتى تسكتي وإمتى تهضري. القوة الحقيقية هي ملي تكوني قريبة من الله عز وجل، ما كتحتاجيش الناس يفهموك لأنك في الأصل مفهومة عند الخالق ديالك، ما كتحتاجيش تشرحي الوجع ديالك لأن اللي كتب الوجع هو اللي كيعرف كيفاش يداويه. كل مرة مؤمنة عندها نور خاص بها، نور ما كيبانش بالمكياج ولا باللبس، نور كيبان في الهدوء ديالها، في الكلمة الطيبة، في النظرة الرحيمة، في الإحساس بالأمان اللي كيعطيه وجودها. راه الجمال الحقيقي ماشي في الشكل، الجمال في الإيمان. كل سجدة كتخليك أجمل، كل تسبيحة كتخليك أنقى، وكل دعاء كيزيدك نور. المرأة اللي كتعرف تعيش مع الله عز وجل
كتعرف كيفاش تحمي طاقتها وما كتخليش كلام الناس يوجعها، لانها عارفه ان قيمتها ما غيعطيهاش ليها الانسان. وما تنسيش القوه ديالك ما كتجيش من اللي حولك، كتجي من داخلك. والداخل ديالك الا كان عامر بالايمان راه ما كيعرفش الهزيمه. الله ما كيطلبش منك تكوني مثاليه، كيطلب منك تكوني صادقه وتخليه هو يساندك. كل يوم قولي يا ربي اعطيني قوه نكمل بطريقتك ماشي بطريقتي. وغادي تشوفي كيفاش حتى وسط الضعف غادي تلقاي راحه، لان الراحه ما كتجيش من الكمال، كتجي من القرب من الله. وما كيبغيش يشوفك منكسر، كيبغيك مطمئنه، عنده ثقه في انك غادي توصلي، غادي تنجحي وغادي تنوري الطريق بوجودك. فخليك ديما متصالحه مع نفسك وتفكري ديما المرأة المؤمنة قوية لأنها متوكلة، رحيمة لأنها واثقة، صامدة لأنها على يقين أن الله لا ينسى عباده. وسلام على كل قلب مؤمن ما زال كيحاول كل يوم يكون بخير، ماشي باش يرضي الناس ولكن باش يرضي الله عز وجل. وما تنساش العمل بالنية يقود دائما للنجاح.